اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. عيني بنطلونات اثنين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. بنطلونات يا الله. البنطلون الثاني النوم. اللهم صل. الله يرحم والديك سيدنا. هذا اي يصير. شفت قياس ابنك هذا دخل. لا ذني بناتي، اخذ هذا. هذا انا محمد يصير. البنات اعطيتهم بنطلونات. وابنك الثاني ايش قد عمره؟ حسين عده الان. يلا خوش. سيد احمد. هذني جدد. سيد احمد؟